Live، هاي live يا شباب، مباشر اليوم. تاريخ اليوم يوم 30. اسكندرية شغالة. 30/6. كم درمان يا غالي. اي والله ترى عندنا يكون زحمة ثقيلة مع الجوز. او سيارات دي ما في نهائي، سيارات دي الحمد لله ما في، وقفت بدري من قبل 8 شهور. اخر مسيرة جات ام درمان قبل 8 شهور. سوق ليبيا شغال رس ما شاء الله، مواصلات من هنا توديك ليه سوق ليبيا شغال ما شاء الله. كل هذا العمر ما شاء الله، والله ما تقول كأنه كان في حاله زاد. سوق ليبيا، سوق ام درمان، بلد دي والله توجد. درمان شغال. اي شيء مع أمراض. البوكو اكس 7 برو ايوه توفر. 5 سنة ما تجي ذاتها. بتاع 8 شهور دي. ما في كمان مع مراي، بس انا كل يوم داخل المجمع. تيجي دي بحر فيها كهرباء وفيها مويه وفيها شبكة وفيها، وأن البلد دي فيها كل المقومات ما شاء الله. الناس والزحمة، الزحمة دي في أي حتة، الزحمة دي هنا في أي حتة. خرطومنا عليكم السلام، نصطب الأبراج والبرمان شارع الوادي. أحسن مجوهرات. مساكين مساكين يا ناس الشارع الشنقيط، مساكين. شنو يا أيمن؟ تزعل شنو؟ شنو القصد؟ بلد دي برمان شارع الوادي. قول يا حبيبة القدرة الصلي، أجواء عجيبة، أجواء أمطار، يعني أنا أمطار خير وبركة إن شاء الله. ربنا يغسل بها ذنوبنا. ليه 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 تقع فيها راسها؟ ما في خلاص، دانات دي ما في تاني، دانات دي انتهت. الدعوة دي كانت تكون زمان. ما كنت عليهم، معلش. بوكو 7 برو سعره 1000 جديد مصدر، ضمان فاتورة باسمك. لكن برمان يا غالي، ما شاء الله لازم واحد متابعة تابع ولايك بس على الشاشة، بس مرتين ثانية. مع شارع الوادي لا طويلة، شنو هذا؟ 4 أيام. والله يا أمي وأمان، الحمد لله الألطرة معاك. والله راح طوالي، ارجعوا ارجعوا طوالي ارجعوا. توفر بالطلبة المصباح.